عاملين ايه النهارده؟ ان شاء الله معانا فيديو جديد للغسالة النص اوتوماتيك. هنشوف ازاي احنا بنركب الخرطوم بتاع تصريف المياه، لان الغسالة دي هي مزودة بمضخة بتضخ المياه، ومش بنسيب الخرطوم ينزل في الارض يصرف المية. دلوقتي احنا معانا الفتحة اهي، هي دي الفتحة تمام. وده الكهرباء، سلك الكهرباء. ومعانا هنا ده خرطوم اللي هنركبه علشان ايه، هنشوف هنركبه ازاي. اهو احنا معانا هنا الفتحة دي تمام. دي كده الأداة دي هنلاقيها مع الغسالة بنركبها هنا، هي بتركب كده علشان دي اللي بنقدر نحط يعني معانا هنا كده، دي اللي بتمسك معايا الخرطوم ما تخليهوش مع اي حركة يتفك مني تمام. هنشوف باقي الخرطوم. باقي الخرطوم معايا هنا اهو، بنيجي هنا في فتحة الصرف بتاعتنا تمام العادية جدا، او بندخل الخرطوم هنا اهو بكل سهولة تمام، زي ما احنا شايفين اهو تمام. بكل سهولة اهي تمام. طبعا باقي تشغيل الغسالة انا كنت عامله لها فيديو، ده باقي الفيديو علشان نشوف برضو هنغسل فيها ازاي، وايه الاسرار اللي انا بستخدمها. اولا غسالتي لازم تكون كده، اولا دي هستخدمها اما انا هشغل، هختار الوقت. هو احلى وقت انا بستخدمه الربع ساعه، خلص بجدد ربع ساعه كمان، لان النص ساعه بتيجي في النص هنا وتفضل تقف شويه علشان الغساله بترتاح. الربع ساعه دي باخد ربع ساعه في ربع ساعه لو الغسيل متسع. طبعا هنا الزرار بتاعنا ده على طول على التقيل، خفيف دي انا ما بختارهوش. طبعا الزرار ده مهم جدا، هو ده اهم حاجه في الغساله. ده هو مفتاح تحكم بالمضخه. الخرطوم اللي احنا لسه مركبينه ده احنا بنتحكم في الخرطوم ده هيصرف انهي ميه. انا عندي هنا ميه دي الغسيل اللي انا بغسل فيها، هنا ده حوض الغسيل، ده الحوض اللي بجفف فيه الحاجه، يعني بغسل هنا وهجفف هنا تمام. خلاص انا لو اخترت ده عند الشط فهيصرف لي ميه الحوض بتاع العصر. لو اخترت تصريف المياه هيصرف لي الميه اللي انا غسلتها، اللي انا بغسل فيها الهدوم تمام يا جماعه. طيب دلوقتي انا بملى ميه علشان هجرب ادي اهو. لو عملت تصريف المياه نسمع الصوت بتاع المضخه اهو، الميه بتنقص معايا تمام. نلغي كده اهو، نكمل فتح الميه. طيب دلوقتي ده الحوض بتاعي بتاع العصر ماشي. ده ليه مهمه برضه، هنا الزرار ده
بتاع تزويد المياه. انا عندي دلوقتي، لو انت عندك الحنفيه هتوصل هنا قريبه من الحنفيه اللي هتيجي يعني تحطي فيها الخرطوم، يعني زي كده. انا بالنسبه لي بس هي بتبقى بدخل هنا دي كده، وتشغلي الميه بتاعتك عادي جدا. تمام. تختاري من هنا اهي، هتختاري معايا تزودي الميه. احنا عايزين نغسل، علشان لما هنيجي نحطها في العصر احنا بنختار الترتيب. يعني لو عملنا كده الميه هتجيلنا هنا، هنلاقي الميه جت هنا. تمام، علشان احنا دوسنا على الزرار ده. طيب بعدين هنلاقي معانا هنا بقى ده الزرار المهم اللي هو متحكم بمؤكد يعني التجفيف. هنجفف الهدوم قد ايه؟ هنحطها، انا دايما بستخدم على ال3 دقايق. 3 دقايق بينشف الهدوم حلو جدا، ما بحتاجش خالص اعمله على 20 دقيقة او 5 دقايق، هو 3 دقايق حلو جدا. ده اسمه الغسالة. النوع ده مزودة بمضخة مياه. مضخة مياه دي مهمة جدا، لازم يعني اللي هيجي يشتري ممكن تزودي شوية، هتحصلي على برضو الحاجة يعني هتريحك، هتضخ المياه هي مع نفسها. تمام، وفي نفس الوقت هي مش غالية قوي ومتوفرة عند ناس كتير. احنا هنشوف ازاي هنغسل في الغسالة. انا قلت الازرار كلها برضو تاني لان انا كنت عاملة كده في فيديو برضو، بس قلت نعيد علشان انا بستخدم الازرار دي وعاملاها على طول على الكلام ده. اهم حاجة عندي ده اللي بيتحكم ان انا بصرف المية ازاي. كتير منا ما يعرفش ان الباب بتاع الغطا، باب الغسالة اللي بنشيله ونحطه ده، ان في حاجة ان احنا هنحطه نعلقه. بصوا معايا الحتة دي، التجويفة دي بتبات هنا كده، بنشوف معانا بكل سهولة بيتناه. وهي دي ميزة ايه التجويفة دي، انها بنحطه هنا بدل ما نقعد نقول هنحطه. يعني انا الصراحة كنت محتارة برضو لحد ما عرفت الميزة دي، قلت برضو افيد اللي ما يعرفش، واللي عارف يعني هي اللي ما يعرفش. تمام. يا ريت يعني يكون المعلومة دي مفيدة، لان فعلا انا كنت مش عارفة، بقعد احتاس بيه، كان رخم جدا. هوريكم ازاي انا بغسل فيها. انا دلوقتي مليت الميه وحتى الكهرباء عندي، هختار ربع ساعه. هنزل المسحوق بتاعي ايا كان المسحوق اللي هتستخدميه، يدوب معايا كام دقيقه كده، هيعمل لي رهوه ايه. ابدا انزل الهدوم، هي شغاله معايا. احتاجت ميه بزود، بفتح الميه. لو الهدوم كتيره شويه بفتح الميه. احتاجت مسحوق زودي مسحوق عادي. ادي هو المؤقت معايا.
بكل سهولة، جميلة. ما تتردديش انك تشتريها، بجد مش متعبة خالص وبتنجز. يا ريت اكون فدتكم وما طولتش عليكم، لان الفيديو ده اتطلب مني علشان ازاي نركب الخرطوم وازاي نغسل فيها. ويلا اشوفكم دايما بخير يا رب كده، وما تنسوش اللايك لو عجبكم الفيديو.